السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل غاية نتوما تشوفوا هاد la vidéo. La vidéo تاع اليوم دومونديتوها لي بزاف et à chaque fois نديرها في les stories في انستغرام et à chaque fois تعاودوا دومونديوها et là حنديرها هنا في يوتيوب باش تلقاوها à chaque fois. Donc هذه la vidéo c'est كيما قريتو في le titre عنايتي بالبشره الجافه. كما على بالكم عندي une peau très sensible et sèche et سفريت معاها باش لقيت لها la routine اللي تناسبها، وراح نوريكم كلش وراح نهضر لكم على كاع les produits اللي نستعملهم، كاع les méthodes اللي نديرهم. Donc اذا عندكم la peau sèche وراكم intéressés تشوفوا هاد la vidéo، just keep watching. Alors الحاجة الاولى نستعملها اللي هي démaquillant اللي نستعمل هدايا Garnier، toujours نشري big format كبيرة كيما هكذا باش تشدلي باش ماشي chaque fois نقعد نشري. Alors le démaquillant اللي نحي به ماكياج تاعي اللي هو هذا Garnier Skin Active. Bouchon جاي rose فاتح، كاين rose foncé، كاين vert، وكل واحد type de peau تاعو. هذا pour la peau sèche et sensible. Donc نستعملو هدايا في coton disque ونديماكيي mes yeux، نديماكيي كاع وجهي. ما نستعملش des lingettes parce que les lingettes كامل كامل لي سيتهم كاع مكتوب فيهم زعما water، زعما فيهمش alcool، water bark et tout، كاع حسسوا لي la peau تاعي. C'est pour ça jamais نستعمل des lingettes. نستعمل les lingettes غير زعما الضرورة كي يكونوا بيت عند mes parents وديتش معايا زعما لا démaquillant ديالي، نحي بهم غير المكياج تاع عينيا برك، mais ma peau ما نمسهمش كاع ب les lingettes. Donc نستعمل هدايا بال coton disque هادوك، نديماكيي كامل وجهي، نديماكيي mes yeux، ومن بعد نروحو directement باش نغسل وجهي. Alors نغسل وجهي بهاد la brosse تاع Foreo، la Luna 2، elle est magnifique. ملي استعملتها بدلت لي كاع la peau تاعي. مخدومة بالسيليكون، voilà هادو كاع مخدومين سيليكون، سهلة للتنظيف. وحاجه واحدة اخرى تغسل très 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 bien la peau. En plus de ça فيها des vitesses، ما تحطش عليها هنايا، تحبي تنقصي la vitesse، تحبي تزيديها. Et وهنايا من اللور كي ديري la crème hydratante تاعك ديري بها massage anti-rides بهاديه. Voilà، donc انايا نستعمل هديه بالغسول تاعي اللي نضل نهضر لكم عليه اللي هو Avène، يعني قريب يخلص، gel nettoyant cleansing gel sans savon visage et corps. ما نغسل به غير le visage تاعي. هو مكتوب pour peau grasse à imperfections، for oily skin، blemish prone skin، معناها pour la peau grasse et فيها blemishes. Blemishes c'est acné et tout. انا نستعملو هايل، ينشف la peau، ينحي كامل هذيك الاوساخ اللي يكونوا في la peau، كامل شغل الحب اللي يكون كاين يتقشر. Il est magnifique. Donc اذا كان مليح ال peau grasse، il est bien pour la peau sèche. وشنو برك لازم موراه انه تغدي bien la peau تاعك، ديرلها crème hydratante مليحة يعني تغدي la peau تاعك parce que هذا ينشف بزاف. انا عندي بزاف انا نستعملو، نكون نديرو في la brosse تاعي ونغسل به وجهي. هاد la brosse elle est magnifique، ننصحكم بها بالبزاف. وفيها تاني هذه ال violet clair pour la peau sèche، فيها pour la peau grasse، pour la peau mixte، المهم فيها كاع pour tout type de peau. لازم تعرفي شنو تعرفي la peau تاعك شنو هي باش تشري la brosse، باش ما تشريش la brosse تاع، parce que كل type de peau دايرين لها brosse spéciale تاعها. نحبها بزاف هاد la brosse. وموراها مور ما نغسل la peau تاعي bien sûr نشلها، حنوريكم هادو اللي نستعملهم vraiment كتكون la peau تاعي هاد la routine vraiment la peau تاعي تكون في حاله. Donc نخليكم des photos la peau تاعي كيش تكون كي نديليسيها كامل وكيفاش كي نتهلا فيها كيفاش تعاود تولي. نخليكم هنا les photos تاعي ونهضر لكم على حاجة très importante. Alors هدايا le gommage اللي نستعملو، ال exfoliateur اللي نستعملو واسمو L'Oréal Skin Expert Paris gel exfoliant argile pure. هذا masque et en plus de ça en même temps واسمو en même temps un gommage. Donc نديرو circle motions في وجهي، شغل نقومي به وجهي وانا نابليكي فيه ونخليه حتى ينشف ومن بعد نغسلو، ينحي كاع هذيك la peau morte، ينقي bien la peau. هذا نستعملو يومين يومين، لا لا، نهار، يومين نهار، يومين نهار، chaque 2 jours نستعملو. Est magnifique، ينحي كاع هذيك parce que la brosse واش دير؟ La brosse تنقي la peau، تنحي la peau morte اللي تكون فوق la peau، وهذا يزيد يعاون اكثر surtout في الشتاء تكون la peau، على بالكم اللي عندهم la peau sèche toujours يتقشر la peau تاعنا تقشر et tout. Donc هذا يزيد يعاون انه ينحي اكثر surtout تكوني ديري ماكياج كل يوم. Et مور le سمو. Le masque et l'exfoliator. نستعمل le masque هذايا من عند Foreo، il est magnifique، تحسي روحك راكي في spa. Alors واش كيفاش يمشي هاد الحية هادي؟ كاينه application Foreo، elle est là، هاي l'application Foreo، طلعها في التليفون تاعك parce que يمشي ب l'application. Et كاين plusieurs masques، كاين هادوما les masques Make My Day hydratant et anti-pollution، هدايا هايل. Donc كاينه هكذا وحده لداخل تلقاي فيها le masque اللي يندار لهنايا. Donc نفتحو هادي، يندار le masque هنايا وتعاود تتغلق comme ça. Et l'application لازم connecter le Bluetooth et tout، et l'application لازم تاخدي هاد le code-barres اللي لهنايا باش l'application تبدا تمشي. Il est magnifique هاد le masque، هايل بالبزاف. كم هنا يوريكم في l'application كيفاش تستعملوه، même how to use it، les steps، شحال منا les mouvements اللي لازم ديريهم. يقول لك relax، et صح c'est un relaxant. وهذه تسخن، تولي سخونة باش تفتح les pores ويدخلوا، باش تفتح المسامات ويدخل ال produit لداخل، ومن بعد تيك تبرد باش المسامات يتغلقوا و le produit يقعد لداخل، لاكت لداخل، ما يعاودش يخرج. Donc قلت لكم كاين هدايا تاع la journée، كاين هدايا تاع la nuit. هادو تاني deux fois. قلت لكم كيما نستعمل ال gommage، يومين لا لا، يوم ايه، يومين لا لا، يوم ايه. Donc قلت لكم هاد le masque تاع الليل نستعملو في الليل. Et هدايا فيه الكولاجين، نستعملوه خطره في السمانه، donc dans vendredi ولا في ال week-end نستعمل هدايا toujours بهاد l'appareil. كاين plusieurs masques، انا اللي عندي هاد les trois، هايلين هايلين. والحاجة اللي مليحة فيه c'est que 90 ثانيه، 90 ثانية برك وكملتي الماسك تاعك بلا ما تغسلي بلا ما والو. ديريه وتخلي هذيك واش بقى كامل تشربوا la peau ديالك. ومن بعد موراها ما تشربوا la peau ديالي et tout et tout، ناخذ هاد la crème اللي كنتو فيها خلاصت، نعصر فيها، اللي هي la crème Caudalie masque crème hydratant. C'est un masque، هي à la base masque هذيك اللي ديريه ترقدي وتخلي la peau تاعك تشربو، ماشي باش تغسلي et tout. Donc انا اخترت نستعملو خطره في السمانه كماسك، يعني نعمر وجهي كامل وبعد نوض الصباح نلقى وجهي كاع شرب هذاك الاخر وماوش يولي سموث هايل. ونستعملو ك crème hydratante كل صباح وكل ليل. Voilà، c'est la crème hydratante اللي نستعمل فيها، قوي بزاف، ثقيلة بزاف، thick. Donc كي تابليكيها تحسي بلي ابليكيتي une crème hydratante قويه. Donc تدخل la peau تاعي كاع تشربو وهايل هايل، ما حسسليش وجهي. ومكتوب هنا all skin types، وصح all skin types، parce que c'est rare نلقى un produit مكتوب all skin types يخرج عليا. مكتوب زعما tout type de peau، من بعد كي نستعملو يبدا يحرق فيا alors que ما يخرجش على la peau sensible. Mais هذا il est magnifique. Déjà ها هاو قريب ما بقاش، déjà خلاص، راني غير نعصر فيه وحنقطعو. قولي اذا نتوما كيما انا، كي خلاص لكم كريم تقطعوها باش تكملوا تستعملوها كامل، تحلوا دراهمكم. Du coup voilà، هذا هو le masque اللي la crème et le masque hydratant اللي نستعملهم دائما. Voilà، et حنروح لكم، حنحط لكم واحد la photo لهنايا. هاد la photo كما كتشوفوا، oui c'est moi، c'est ma peau. هادي la peau تاعي كي vraiment ما نتهلاش فيها، ننساها كامل، وما surtout مور ما ولدت ما كانش عندي الوقت même pas باش ندير crème hydratante ولا باش نخمم في crème hydratante et tout. Et خليت la peau تاعي حتى وين شتو صرالي، خرجوني هنايا à chaque fois يجوني هادوك. قلت لكم كي vraiment ما نتهلاش la peau تاعي، كي شغل من نرقد ننسى روحي من démaquiller، يتصرى لنا كامل. Et هاد الحاجة ما لازمش تصرى. Du coup ينوضوا لي هادوك les plaques اللي كنت فيهم في la photo un peu partout في وجهي ويتقشروا و c'est dégueulasse. Alors الحاجة اللي نديرها، ندير la routine اللي وريتها لكم كامل وندير حاجة de plus اللي هي Biafine. Bon، Biafine دوك نحط لكم la photo تاعها لهنايا، mais انا راني حاطتها هنا داخل هذا parce que ديتها لماما، عمرتها في هاد la petite boîte. Et واش ندير؟ نحكم la Biafine ونديرها juste فوق هادوك les plaques ونرقد بها في الليل. نديرها 3 fois، c'est bon. Déjà la première fois تشوفوا résultat، deuxième jour تبدا تاني تزيد تنقص، troisième jour يختفوا نهائيا، ما يولوش يكزيستيو. انا chaque fois يخرجوا لي هنا، surtout في حناكي من هاد ال côté، تحت عيني، جبهتي، ناشفين. وديري فيهم fond de teint ولا anti-cernes يزيدوا يولوا ينشفوا اكثر، تسمى ما عندهمش حل كيفاش تغطيهم. حتى وين ندير، انا ندير anti-cernes، fond de teint، ندير بودغ من الفوق. باش زعما يتكاموفلاو شويه. Et صراولي جاوني في نهار عرسي، la veille تاع عرسي، مزية خممت في ال Biafine. Et à chaque fois يجوني نستعمل Biafine. تسمى لي ان شاء الله تكون هاد l'astuce عاونتكم. Et سيوها وجربوها وقولوا لي. À chaque fois تكون عندكم هادوك les plaques اللي يتقشروا، ديروا لهم Biafine ورقدوا بهم، et surtout ال gommage باش تقشروهم bien باش يبراو. Voilà, c'est bon. هكذا راني وريتكم كاع واش نستعمل. نعاود برك نفكركم حاجه، قلت لكم انا الايامات العادية normal كي ندخل للدار مور الخدمة وموريتو نستعمل انه نديماكي بهدايا، ومن بعد نغسل وجهي ب la Foreo et هاد le cleansing gel، وندير la crème hydratante تاعي. Donc هادوما pour tous les jours، كل يوم كل يوم كل يوم. هذه la routine تاعي اليوميه، كل يوم كل يوم. و chaque 2 jours نستعمل واش وريت لكم كامل ب les étapes كيما وريتهم لكم. وكي يحكموني هذوك les plaques اللي وريتكم la photo تاعكم، نروح نديرو note، و كي يجوني هذوك les plaques نستعمل Biafine. Voilà، ان شاء الله هاد la vidéo تكون فاتكم، تكون كانت لكم utile، et نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. يقولوا لي تحت، دائما نقول لكم قولوا لي وشنو هما les vidéos اللي تحبوا تشوفوهم، parce que نسي maximum ندير les vidéos اللي نتوما دومونديوهم لي. انا نقول لكم نهاركم مبروك وتهلاو في رواحكم، نحبكم بزاف ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تابوني في ma chaîne YouTube هكذا باش يلحقكم كاع جديد. نحبكم بزاف، bye.